قال لك هذا واحد الراجل شرا واحد الحوته كبيرة، مرته قالت لي هاد الحوته شحال خانزه، هو يقول لها راجلها مالك عايمه بحالها. قال لك هادو شي رجال جالسين في القهوة، ناض واحد قال لهم اللي كيخاف من مرته ينوض يجلس اللور، ناضو كاملين الا واحد. سولوه انت ما كتخافش من مرتك؟ قال لهم راه قالت لي سير القهوة وما تحركش حتى نجي. قال لك هادي واحد المراة عام كامل ما مشاتش الحمام، نهار مشات ليه قلبوا ليها شعرها لقاو القمل كيصلي صلاة الاستسقاء. قال لك هذا واحد عنده واحد الصندوق ديما مسدود، مني قرب يموت قال لمرتو تفتحو، بقات فيه 3 ديال البيضات و200 درهم. قالت له شنو هاد الشيء؟ قال لها بصراحة فين ما كنت كنخونك كنحط بيضة. قالت له ايوا الدنيا هاني الا كانت غير 3 المرات اللي خنتيني فيهم راني مسامحاك. ايوا هاد 200 درهم ديالاش؟ قال لها ملي كثر عليا البيض بعتو. قال لك هذا واحد الحاج كان تيتعشى مع ولادو، هو يدخل عليهم عتروس للصاله. قال الحاج لولدو نوض ابو جمعه ربط العتروس. ناض بو جمعه مع الوقفة بالزربه ضرب راسو مع البوله هرسها، خلى خوتو في الظلام. مع داك الظلام بو جمعه ضرب رجلو مع الطابله ديال الماكلة قلبها، الماكلة زرعت فروت، وبو جمعه زطم على الماكلة زلق وتمردخ في الارض. مع الوقفة ديال بو جمعه بالخلعه جات رجلو في كرش بواه. قال لهم الحاج الدراري صافي خليو العتروس وربطوا بو جمعه. قال لك علاش البزنس ما كياكلش السكر؟ لحقاش كيخاف من الحناش. قال لك هذا واحد الشفار دخل لواحد الدار ناوي يشفر مواليها، دخل لقى المرا وراجل باقين فايقين. قال المرا شنو سميتك؟ قالت لي سميتي حليمة. قال لها حليمة سميت الميمه العزيزة، كوني هانيه ما نقيسكش. هو يسول راجلها وانت؟ قال لي سميتي بوعزه ولكن كيعيطوا عليا حليمة. قال لك هذا واحد ديما كيهز شي حاجة من دارهم. واحد النهار شفر ال portable ديال خوه، اتصلوا به من الدار قالوا لي رد ال portable. هو يقول ليهم نتوما اي حاجة تمشي ليكم تلصقوها فيا. قال لك هذا واحد مشى يخطب، ملي سولو بات العروسة فاش خدام قال ليه traiteur. نوض بات البنت الحقيقة باش يزوجو، قال مع راسو ضروري هذا شي شخصية مهمة ما خصناش نفلتو. ملي مشاو هاد العدو سولو العريس فاش خدام؟ قال لهم العريس traiteur. نعم سيدي. قالوا العدول اشنا هي هاد الخدمة؟ قال لهم العريس traiteur ملي نعم السي كتعجن الشباكيه وكطيب كندير انا من فوق منها الزنجلان.